في بريطانيا هيئة قضائية تتألف من 3 قضاة، هذول ما لهم راتب تقاعدي ولا راتب بالمهنة، راتبهم كيفي، طب لأي بنك يسحب بكيفه، طب ويطلع على مدار السنة كلها. الإذاعة البريطانية أجرت حوار مع أحد هؤلاء القضاة، سألوه قالوا له: من هو أعدل رجل في التاريخ؟ قال: أعدل رجل في التاريخ خليفة مسلم اسمه علي بن أبي طالب. هذا قاضي بريطاني. الحالة المؤلمة، احنا لو نمتلك 1 بالمليار من عدالة علي بن أبي طالب ما وصلنا إلى هذا المستوى من الانحطاط، ولا واجهنا هكذا سياسيين سراق لصوص. اخجلوا يا سياسيين. انجليزي، قاضي انجليزي يمدح علي بن ابي طالب، واحنا بجوار علي بن ابي طالب والظلم مسيطر علينا صار 20 سنه. اخجلوا واستحوا، وشكرا. شكرا لك.